السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير، وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو وما يخصكم حتى خير. نقول لكم اللي يشوف الفيديو لاول مره يديرنا ابوني وديرنا تعليق ويديرنا لايك باش يبقى يوصلوا كل جديد. ونقدم معكم واحد وصفة ربانية، يعني سهلة ومتواجدة في كل بيت وضد الكحبة بالنسبة للوليدات الصغار حتى الكبار يشربوها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم إلى إحسان إلى يوم الدين. كيف ما كتشوفوا يا المشاهدين، الوصفة اللي كنحضر معاكم يعني فعالة، نتمنى تجربوها، واللي جربها يرحم لي غير الوالدين. هادشي اللي بغيت منه، ويدعي مع وليداتي ومع وليدات جميع المسلمين. اللي عنده وليدات الله يخليهم له ويحفظهم له، واللي ما عنده شيء الله يرزقه بالذرية الصالحة، واللي مريض الله يشافيه، واللي في قلبه شي حاجة مزيانة ربي يعطيها له يا ربي. الله يسهل على كل واحد والله يعطيه ما تمنى. ندوزو نوريكم الوصفة شنو فيها. عندي هنايا الماء مغلي، الماء كيكون مغلي من بعد ما كيغلى كناخدو معلقه ديال الماء مغلي ومعلقه الزيت روميه، وهنا عندي معلقه صغيره ديال العسل بلديه. كنبقاو نخلطوا الخليط مزيان، كنبقاو نخلطوه مزيان. كيف ما كتشوفوا انا عبرت غير معلقه صغيره د العسل ولا معلقه كبيره عبرت بها الماء والزيت، عبرتهم والزيت والعسل. عسل خاصها تكون العسل بلديه، يعني هاد الوصفه خاصها تكون العسل بلديه. كتشد معلقه د العسل، معلقه صغيره، كتبقى عرفتي كتخلط مزيان حتى الخليط صافي كيولي يعني ما كتفرش بيناتهم ما بين الماء والزيت والعسل. نتوما غتشوفوا الطريقه كيف ما كتشوفوا بحال هكا كيرجع يعني، وزايدو مازال كنزيد نخلطو حتى كيرجع اللون بيض، اللون حتى كيرجع بيض، يعني ما كيبقاش. كيف كتشوفوا اللون تغير تماما. ما عرفش واش كيبان لكم مزيان ولا لا على حسب الاضاءه. واخا بنتي على حسب الاضاءه، يعني كيف ما كتشوفوا يعني كنخلط مزيان حتى كيتبدل اللون ديالو كيرجع ابيض. خلط كيف ما كتشوفوا، يعني كنزرب الفيديو هنايا، يعني كنخلطو مزيان. هنايا راه عندي الوليدات ناعسين، يعني بنتي ما بغاتش تشربوه وهي فايقه. درتو لها المره الاولى ما بغاش يشربو، حتى انا عسته وليت كنعاودو لها يعني تشربوه من بعد في الليل من تجي تنعس، وفي الصباح من بعد ما كتفطر، ومور الغدا عاوتاني من بعد ما كتغدى. يعني يومين، النهار الاولاني كيتبدل يعني كتشوفي تحسن. الله يشافي وليداتنا ووليدات جميع المسلمين. اللي كيشوف الفيديو لاول مره يديرنا اشتراك في القناه وشكرا.